مو معقول أعمل مخلل سلطة الزيتون وتحبوها وتطلبوا مني الكبيس وما أعمله. رح أشارككم اليوم طريقتين لكبس الزيتون الأسود والأخضر، والطريقة الثانية اللي رح تكون جاهزة على سفرتك للأكل خلال أسبوع واحد بس، والطعم بشهي. كل اللي عليكم مثل العادة ما تنسوني من دعمكم بلايك للفيديو ولايك للصفحة. اللايك كتير كتير مهم ليضل يوصلكم كل شي جديد، فما تبخلوا علي تعليق حلو مثل قلوبكم. ونبلش ونحكي بسم الله. وأول شي رح نبلش بكبيس الزيتون الأخضر. رح نعمله بالطريقة التقليدية. رح أخد كمية الزيتون سواء كان حبة كبيرة أو صغيرة اللي انتو بتفضلوه، ورح أبلش أفقد الحبات، أي حبة خربانة بتخلص منها، وبغسل الزيتون كتير منيح مرتين أو ثلاث، ومن بعدها ببلش أشق كل حبة 3 مرات، وفيكم تدقوها بالمدقة. أنا الكمية عندي قليلة فلهيك استخدمت السكينة. ومن بعد ما خلصت كامل الكمية رح أنقعها بالمي تقريبا 3 أيام. كل يوم رح أغير عنها المي مرة واحدة سواء صبح أو مساء. وفيكم كمان تخلوها 4 أو 5 أيام بالمي وتغيروا عنها المي، هيك بنكون خففنا نسبة المرار الموجود بالزيتون وبيجهز عنا بمدة أقل وقت. باليوم الرابع رح أبلش أضيف الفلفل الحار وبالإضافة إلى الليمون. أنا هون عندي تقريبا لكل 3 كيلو من الزيتون رح أضيف حبتين من الليمون سواء كان بقشره أو لا، وأيضا الفلفل حسب الرغبة، فيكم تضيفوا الجزر أو دبس الفلافلة. رح نضيف من بعد هيك نص كوب من عصير الليمون، بالإضافة إلى معلقة كبيرة من الملح الخشن، معلقة كبيرة من الكركم، وبالإضافة إلى نص كوب من زيت الزيتون. قلبتهم مع بعض كتير منيح، ومن بعد هيك رح أبلش أعبيهم بالمرتبان، نتأكد إنه معقم ونضيف. ومن بعد ما أعبي كامل الكمية بالمرتبانات رح أبلش أضيف عليها اللي هي خليط الزيتون مع الليمون، وبالإضافة إلى الكركم اللي زادت عنا وتركناها على جنب. وأثناء ما بتعبوا الزيتون بالمرتبانات بين كل طبقة وطبقة فيكم تضيفوا شرائح من الليمون أو الفلفل الحار حسب الرغبة، وهاي كلها إضافات انتوا بتقدروا تتحكموا فيها. من بعد ما عبيت المرتبان رح أضيف باقي كمية زيت الزيتون والليمون، وهلأ رح نبلش بعيار الملح. بالنسبة إلي كل 4 كوب من المي رح أضيف له 5 معالق كبار من الملح الخشن، يعني تقريبا اللتر بحتاج ل 4 معالق كبار ومعلقة إضافية بضيفها. بعبي المرتبان للكامل، ومن بعد هيك بضيف على الوجه كمية منيحة من زيت الزيتون. تأكدوا إنه المرتبانات مسكرين كتير منيح. فيكم من بعد أسبوع أو أسبوعين تشيكوا عليهم، وفي ناس بيحبوا يكون شوية مرار، يعني بعد أسبوع بتقدروا إنكم تاكلوا منهم بيكونوا جاهزين. وبالنسبة لكبيس الزيتون الأسود عن جد لازم تجربوا هالطريقة، خلال 7 أيام حيكون جاهز على سفرتك. من بعد ما تأكدت من إنه الحبات كلياتها تمام، أنا استخدمت الحبة الكبيرة، غسلتها مرة أو مرتين أو 3، كل ما غسلتوها منيح كل ما كان أحسن. ومن بعدها باستخدام السكينة بلشت أعمل فيها شق 3 مرات بكل حبة، ومن بعد هيك رح أنقعها بالمي كمان 3 أيام. بغير المي مرة واحدة صبح أو مساء. باليوم الرابع مثل ما عم بتشوفوا بتلاحظوا انه حبات الزيتون ببلش لونها يفتح. هلا رح ابلش اضيف عليها على مدار تقريبا 3 ايام معلقة كبيرة من الملح الخشن. كل يوم رح أضيف معلقة كبيرة من الملح الخشن، ورح أبلش أقلبها تقليبة خفيفة بالطريقة الموضحة بالفيديو. هالطريقة كتير منيحة، فيكم تحطوها بمصفاي وفيكم تستغنوا عن المصفاي وتخلوها بصحن غميق، بس إنه تقلبوها كل يوم مع إضافة معلقة كبيرة من الملح الخشن بالطريقة الموضحة بالفيديو. باليوم السابع اللي هو اليوم اللي بدنا نكبس فيه الزيتون فيكم تدوقوه. إذا حسيتوه كتير مالح فيكم تنقعوه ساعة ساعتين بالمي، وإذا حسيتوه كتير مر فيكم كمان تخلوه كمان يوم بالملح. ومن بعد هيك لازم ننشفه كتير منيح، ومنضيف له الليمون والفلفل الأخضر، بالإضافة إلى معلقة كبيرة من الملح الخشن، ربع كوب من عصير الليمون. منقلبهم مع بعض كتير منيح، ومن بعد هيك بنبلش نعبيهم بالمرتبانات المعقمة والنظيفة. بالنسبة إلي أنا اليوم السابع كانت حبات الزيتون أبدا ما فيها مرار، يعني مباشرة جاهزة للأكل. بنكبسهم بزيت الزيتون من بعد ما نضيف كمية السوائل اللي ضفناها على الزيتون الأسود، وآخر شي بنغمرهم بالكامل بزيت الزيتون وبنتركهم على جنب. وهيك بنكون حضرنا أطيب وأذكى كبيس للزيتون الأسود. بنصحكم كتير إنكم تجربوا هالطريقة، عن جد إنها بسيطة وسهلة وسريعة ومضمونة 100%. وهلأ بقدر أحكي لكم صحتين وألف عافية عقلوبكم.